يابا رحنا نموت، صلحوا الكهرباء، ابتلينا بهالبلد هذا ابتلاء. ادري نمونا ذبحتونا ذبح، حتى موزمبيق عندهم كهرباء. يا وزير تحطه يلغف بالجيوب، يلغف مالاتك ومالاتي، بعد لا تنتخب واحد بالعراق وانا علمك تنتخب كلاتي. رئيس الدولة نحطه احنا مراد وعلم دار نحطه وي ميماتي. ده تعبون الجمع. الله الله. المشكلة برمضان هذا اللي يجي بآب. الله. أيوة. المشكلة برمضان هذا اللي يجي بآب. الجرح صار حشيك. إيه. يعني راسك بالحرارة ينفطر، الساعة 3:15 عندنا السحور، والفطور يصير 7:00 وكسر، وانت صايم ماي ماكو كهرباء. يعني هاي السنة ظهرك ينهطر، لو ثلج قالب تشد لك من تنام، وقالب بظهرك تشده للعصر، ودوش حط لك فوق راسك شده زين، من تفتحه شوية راسك يستقر. والحرارة السنة تصمتنا صمت، طبقت علينا الشمس والمشتري. يعني هاي السنة يقتلنا الجفاف، واللي يصوم السنة يفطر بزبري. الناس وصلت للقمر. أعد الله. من تفتحه شوية راسك يستقر. والحرارة السنة تصمتنا صمت، طبقت علينا الشمس والمشتري. يعني هاي السنة يقتلنا الجفاف، واللي يصوم السنة يفطر بزبري. الناس وصلت للقمر سوت حياة، والأراضي للقمر محجوزة، واحنا عندنا الكهرباء صارت جحيم، والشعب مذبوح من اللوزة. ايش حكى الامبير وايش قال الجهاز، والمولد قبطت محجوزة. الشعب صار سويج خبلته تمام، شوية طقتين يتخبل عوزه، صار بيسول الشعب كله يصيح، صعدت ونزلت علينا الجوزه، جوزه مال المولد. ويمنا واحد روح ابويا صعده وارجع. اي والله هذا احنا مالتنا كل ساعة تنزل، كل ساعة. ذاك اليوم هديت علي، لقيت مخلي ماسح بيها، قال عم مخلي ماسح شو اسوي؟ مو تنزل تلزم الماسح، كل ساعة انت عارك وياه. ويمنا واحد بالمولد يشتغل يطفي بالجوزات، صارت سوله بيه. ولك يا معود ارحمنا، وهذا اب ما يفيد الحكي من تحكي عليه. ضجت ذاك اليوم ضوجني تمام، خذت توثيتي ورحت اركض عليه، لقيت قبل اثنين هيك مضوغنين مبددين مدون ويتشفصون بيه. ببيتنا كلش ضعيفة الكهرباء، 130 فولتيه وكسر، ولا هذا شوف عندنا الكهرباء مطرحه وتنام ميانه الظهر، والقلوب مخنفس وكلش ضعيف، والقلوب مخنفس وكلش ضعيف، لازم تهفيه لحتى يستقر. حلو. وبنك عندنا تهف قامت بالعكس، على ساعة تطيح يمنا وتنعكف، وانت شايف مروحة اخر زمان تسحب من القاع وتبدل سقف. يساعد الله. عاد استاذ على المصور يقول طبعا المصور لازم تهفيه لحتى يستقر. وبنك عندنا تهف قامت بالعكس، على ساعة تطيح يمنا وتنعكف، وانت شايف مروحة اخر زمان تسحب من القاع وتبرد السقف. ساعد الله البصرة في هذا المناخ. اي والله. وصلت 60 وانصلخه وصلخ، مايهم مالح وماكو كهرباء، والرطوبة وصلت 100 وتطخ. هناك بالبصرة الظهر تشتعل النار، راسك يورم وعينك تنتفخ، وتسلم عليه ما يرد السلام، يقوم بس يعاين وينفخ نفخ. الشمس عتم بالظهر تحضن القاع، والحرارة براسهم تنشخ نشخ، ولا هذا شوف واحدهم يفور حط له تمن فوق راسه ينطبخ.